قناة تلميذ التعليمية. أهلا بكم يا أطفال، سنتعرف في هذا الفيديو على أسماء حيوانات الضيعة بالعربية، فلنبدأ معا. أرنب، أرنب، بقرة، بقرة، كلب، كلب، بطة، بطة، حصان، حصان، عنزة، عنزة، حمار، حمار، جمل، جمل، الكناري، الكناري، حمامة، حمامة، دجاجة، دجاجة، خروف، خروف، قطة، قطة، ديك، ديك، ديك رومي، ديك رومي، ثور، ثور، سلحفاة، سلحفاة، دعمونا بالإعجاب والمشاركة في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديدنا.